أنا أقرأ برواية سوسي عن الإمام أبي عمرو البصري من طريق ابن جرير من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفس، وقرأ على ابن غلام الفرس، وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح، وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الفتح فارس بن أحمد الفارسي، وقرأ على أبي أحمد عبد الله بن الحسين السامري، وقرأ على موسى بن جرير، وقرأ على سوسي، وقرأ على يحيى اليزيدي، وقرأ على الإمام أبي عمرو البصري، وقرأ على يحيى بن يعمر، وقرأ على أبي الأسود، وقرأ على عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهم، وقرأ على رسول الله صلى الله عليه وسلم.